الحمد لله حمدا لا ينفد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الأحد الصمد، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله أفضل من تعبد. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه خير من اقتدى بالنبي الأمجد. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وصحبه. أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله جل وعلا، فمن اتقاه سعد ولم يشقى، وأفلح ونجا. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. ومن حقق التقوى جعل الله له من كل عسر يسرا. ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. ومن لازم التقوى نال رضا المولى. ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له أجرا. أما بعد، فيا أيها المسلمون، من أصول الدين أن كل قربة ليس عليها دليل شرعي من كتاب الله أو سنة رسوله صلى الله عليه وسلم فهي محدثة مبتدعة. فمن قواعد الإسلام التي رساها نبينا صلى الله عليه وسلم
وكيل امره هاتي يلا يا شيخ عجيب يا عبال هنا وين शहादत वास्ते मेरा अल्लाह सही से आले मोहम्मद की अजमत वास्ते सारे थोड़े हम ज्यादा नाल भर आले मोहम्मद